وسام، وأنا معرضة للخطر، تعرضت إلى تهديد بالقتل، ضربوا سيارتي طلقات بزيونه، عبالهم أنا قاعدة بالسيارة لأن سيارتي مضللة بسببهم، حتى لا حد يعرف أني بيا سيارة. الجبناء اللي يحاولون يلحقوني ويفترون وراي، هاي محاولتهم الجبناء، محاولة اغتيال يا فاشلة. شو هاي محاولة اغتيال فاشلة؟ لكم والله ما راح تهزون شعره من عندي، واني قيسية وابقى قيسية وما اخاف، صار واضح؟ عليكم شباب، طبعا رسالتي للطرف الثالث واللي عباله انه اني راح اخاف او راح اتراجع بمحاولة اغتيال فاشلة، انه كاسرين الجام مالتي وهاي تشوفون الحالة، زين؟ وهاي بعد مدخلين اوراق وما اعرف شو مسوين، فلا تتوقعون انه اني راح اتراجع او اخاف، يا فشلة.